اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار،
ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. اللهم إني أسألك خيرا في كل اختيار، ونورا في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب. في كل عتمة، وتيسيرا لكل عسير. اللهم بحجم جمال جنتك أرني جمال القادم في حياتي، وحقق لي ما أتمنى. اللهم كافئني بعد الصبر، وأسعدني بعد الحزن. اللهم الرضا الذي يجعل قلوبنا هادئة، وهمومنا عابرة، ومصائبنا هينة يا رب.